أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا وقدمنا إلى ما عملوا من عمل وجعلناه هباء منثورا أصحاب الجنة يومئذ خير مستقر وأحسن مقيلا ويوم تشقق السماء غمام ينزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا ويوم يعد الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا لقد ضلني عن الذكر مع الرجال وكان أشد الإنسان خذولا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا وقال الذين كفروا لولا نزل علينا القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا وأضل سبيلا ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناه للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما وعادا وثمود وأصحاب الرس يقولون بل ذلك كثيرا وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا ولقد أتوا على القرية التي أمطرت فتنسوا أفلم يكونون وكرجون الشرى وإذا رأوك يتخذونك اللهزوا هذا الذي بعث الله رسولا إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يروا العذاب ونضل سبيلا أرأيت من اتخذ إلهه هواه وأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قدره إلينا قبضا يسيرا وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنهار سبحانه وجعل النهار نشورا وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس كفرا ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا وهو
الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا ويعبدون من دون الله ما لا ينفع ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا الذي خلق السماوات والأرض وبينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش الرحمن فاسأل به خبيرا وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا سمعنا وأطعنا غفورك ربنا وإليك المصير تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا هو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكرا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة يخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم يخرون عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ونقر فيها تحية وسلاما خالدين فيها مستقرا ومقاما قل ما يعبد ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم طاسيم تلك آيات الكتاب المبين لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فزلت أعناقهم لها خاضعين وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين فقد كذبوا كذب وسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم
الكريم إن في ذلك الآية وما كان أكثر المؤمنين وإن ربك له العزيز الرحيم وإذ نادى ربك موسى ليت القوم الظالمين قوم فرعون لا تغرب إني أخاف يكذبون ويضيق صدري ولا ينطلق لساني فأرسل إلى هارون وله علي ذنب فخاف أن يقتلون قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون فأتيا فرعون وقولا إنا رسول رب العالمين أن أرسل معنا بني إسرائيل قال لن نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين قال فعلتها إذا وأنا من الضالين فغررت منك لما أخذت وهب ربي حكم وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي لما بني إسرائيل قال فرعون وما رب العالمين قال رب السماوات والأرض وبينهما إن كنتم موقنين قال لمن حوله ولا تستمعون قال رب ورب آبائكم الأولين قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون قال لئن اتخذت إلها غيره لأجعلنك من المسجونين قال وجئت بشيء مبين قال فأت به إن كنت من الصادقين فألقى عصاه فإذا هي ثعبان مبين ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين قال يا الملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره فماذا تأمرون قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين يأتوك بكل سحار عليم فجمع السحرة لميقات يوم معلوم وقيل للناس لا مجتمعون لعلنا نأتي بسحرة كانوا غالبين فلما جاء السحرة قالوا لفرعون إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين قال نعم وإنكم إذا لمن المقربين قال لهم موسى القوا ما أنتم ملقون فألقوا حبالهم على الشيء وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون فألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون قال قلت لهم قبل أن آذنكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة فأتون كبيركم الذي علمكم السحر فلسوف تعلمون لو قطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولو صلبنكم أجمعين قالوا لا ضير إنا إلى ربنا منقلبون إنا نطمع يغفر ربنا خطايانا إن كنا أول المؤمنين أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي إنكم متبعون فأرسل فرعون في المدائن حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاضرون فأخرجناهم من جنات وعيون وكنوز ومقام كريم كذلك أرسلنا بني إسرائيل أتبعوهم مشركين فلما ترى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدينا أوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وأزلفنا ثم الآخرين فأنجينا موسى ومن معه أجمعين ثم أغرقنا الآخرين في ذلك الآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك له العزيز الرحيم واتل
لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد الصنم ونظل لها عاكفين قال أسمعون وزدونا وينفعونكم ضر قالوا وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قال فرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم قال فإن عدو لي إلا رب العالمين الذي خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي يطعم يغفر لي خطيئتي يوم الدين رب هب لي حكما واجعل لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرة واجعل لي من ورث جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون ولا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم وقيل لهم أينما كنتم تعبدون من دون الله لا أبصاركم فاصرفكم وفيها والغاوة ذكر الأسماء قالوا وهم فيها يختصمون تالله كنا لفي ضلال مبين إذ نستوفيكم برب العالمين وما ضلنا إلا المجرم وهو لنا الشافعين وصديقنا حبيبا ولو أن لك كرة نكون من المؤمنين في ذلك الآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول من اتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا ونؤمن لقد اتبع أرسلنا قال وعلمني بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربنا تشرب معنا بتوعد المؤمنين إن أنا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فانزلهم معه بالفلك مشحون ثم أغرقنا بعد الباقين إن في ذلك الآية وما كان أكثر مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال أخوهم هود لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تعبسون وتتخذون مصالح لعلكم تخلدون وإذا بطشتم جبارين فاتقوا الله وأطيعون واتقوا الذي أمدكم بما تعملون أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا استغفروا علينا وأعرضتم لكم من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوا فأهلكناهم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم إن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت ثمود المرسلين إذا قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين اتقوا الله وأطيعون وما أستوى عليه من أجر إلا رب العالمين أتتركون فيما هاهنا من جنة وعيون والزروع ونخل طلعها هدما وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله وأطيعون ولا تطيعوا المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين أنت إلا بشر مثلنا فأتي بآية من الصادقين قال دينا قلت لها شربوا ولكم شرب معلوم ولا تنسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم
العزيز الرحيم كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال وأخوه لوط لا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتاتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لأعملكم قال ربنا اجني وابني مما يعملون فنجينا وأهله أجمعين إلا جزاء من قوم ثم دمرنا آخرين وأمطرنا عليهم إن في ذلك الآيات وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك له العزيز الرحيم كذب أصحاب الأيكة المرسلين إذ قال لهم شعيب ألا تتقون إني لكم رسول اتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فقد أكون من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تعثوا في الأرض مفسدين واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأنفلين قالوا إنما أنت من المسحرين وما أنت إلا بشر مثلنا نظنك كاذبين فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين قال ربي أعلم بما تعملون فكذبوا فأخذهم عذاب يوم الظلة إنه كان عذاب يوم عظيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم من ربك العزيز الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح من على قلبك تكون من المنذرين بلسان عربي مبين وإنه لفي الزبر الأولين أولم كل ذي علمه علماء بني إسرائيل ونزلناه على بعض العلم قالوا عليهم كانوا به مؤمنين كذلك سلكناه في قلوب المجرمين لا يؤمنون به حتى يروا العذاب الأليم فآتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولوا هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيتم متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يعذر ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين بالشهيدين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إلا ونستمع لما زلوا ثم الله الأخوات آخر وتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقلبك في السجن إنه يستوي عليم هل أنبئكم على من تنزل الشياطين تنزل كل فاسم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء واتبعوا الغابون ألم تروا في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا كثيرا ونصر بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون بسم الله الرحمن الرحيم طاسين تلك آيات القرآن وكتاب مبين هدى
وبشر المؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون إن الذين يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم وهم يعمهون أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم بالآخرة هم الأخسرون وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم وقال موسى لأهله إني أنا صنارا سأتيكم منها بخبر وأتيكم بشهاد قبس لعلهم يبصرون فلما جاءها نودي أن بورك من في الأرض حول سبحان الله رب العالمين يا موسى إنه الله العزيز الحكيم وألقي عصاك فلما رآه تهتز كأنها جان ولد ولم يقبا يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون إلا من ظلم ثم تاب من بعد ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم وادخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في غير سوء في 9 آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجعلوا بها سرة أنفسهم واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين ولقد آتينا داود وسليمان علما وقالوا الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده والجن والإنس والطير فيوزعون حتى إذا أتوا على بعض النملة قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأنا أعمل صالحا وأرضى وأصلح لي في ذريتي فرضى وادخلني برحمتك في عبادك الصالحين واتفقت وقال ما لي لا الهدهد أن كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا ولأذبحنه ولا تني سلطان مبين هكذا وعد الله توضح به وجئتك من سبأ بنبأ يقين إن يجدت امرأة تملكه وأوتيت من كل شيء ولا غرش عظيمة وجدتها وقومها يسجدون ويشهدون لله وزين لهم الشيطان أعمالهم ونسوا أولادهم ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويغفرون وتعلنون الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم سمعنا طرق فورك ربنا وإليك المصير قال سننظر صدقتك كنت من الكاذبين اذهب بكتاب هذا فالقي ثم تولى عنه فانظر ماذا يرجعون قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوا مسلم قالت أيها الملأ افتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون قالوا نحن للقوة والبأس شديد والأمر إليك فانظر ماذا تأمرنا قالت إن الملوك إذا خلقت نفسا وجعلوا أعزة أهلها ذلا وكذلك يفعلون
وإني مرسل لعبادي فرادت المرسلون فلما جاء سليمان قال تمدونني بمال فما تاني الخير ما تورات بهديتكم تفرحون ارجع إليهم لتأنهم بجلود القبل الأولى قبل لهم ولنخرجنهم منها ذلة وهم صاغرون قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن المسلمين أن يأتوني مسلمين قال عفريت الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين قال الذي عنده علم الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر مغفورا ومن شكر فإنما يشكر صبرا فإن ربي غني كريم قال أنكروا له عرشنا سورة تهتدي إن تكون من الذي لا يهتدون فلما جاءت قيل هكذا عرشه قالت كأنه أوتنا من قبلها وكنا مسلمين وصدها ما كانت تعبد من دون الله إنها كانت من قوم كافرين قيل ادخل الصلاة فلما رأت حسبته وشطر سيقيها قال إنه صرح مرض من قوارير قالت رب إني أسوست مع سليمان لرب العالمين ولقد أرسلنا إلى ثمود قوم صالحا أن يعبدوا الله فذهبهم فريقا يختصمون قال يا قوم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا طيرنا بكم معك قال طائركم عند الله قوم تفتنون وكان في المدينة ساعة رهط يبصر بعض ويسمعون قالوا تقسموا بالله نفقد أخلص ونقولن لوليك ما شهد مهلك ما شهدنا مهلك وإنا لصدقون وما أكرم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة المكرمين دمر قومه أجمعين وتلك بيوت خاوية بما ظلموا إن في ذلك آيات لقوم يعلمون وآتينا الذين آمنوا تتقون ولوطا قوم يهتدون الفاحشة وأنتم تبصرون فإنك ترجى شهوة من دون النساء بل أنتم قوم تجهلون فما كان جواب قومه إلا قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون فأنجيناه إلا امرأته قدرناها من الغابرين أمطرنا عليهم مطرا وساء مطر المنزلين قل الحمد لله والسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون صدق الله